أيها الإخوة الأكارم، أقدم في خدمتكم أقوالا بهية، أقدم أقوالا لها بهاء وضياء ولها نور. يقول أحد الشعراء: احذر عدوك مرة واحذر صديقك 1000 مرة، فلربما انقلب الصديق فكان أولى بالمضرة. يعني يقول في هذا الشعر: احذر عدوك مرة، فإنك تعرف هذا عدوي فأنت تجتنبه وأنت تحتضر وأنت منها على حذر. وأما الصديق فالرجل يعتمد عليه، فبالاعتماد يمكن أن يتأذى منه، فلذلك عليك أن تحذر من صديقك 1000 مرة، فإن بعض الأحيان الصديق ينقلب بغيضا، ينقلب عدوا، فيمكن أن يضرك بكثير. قال أحد الشعراء: الصبر كالصبر مر في مذاقته ولكنه عواقبه أحلى من العسل. معناه الصبر في المذاقة كالصبر مر، الصبر مر في الطبيعة، ولكن للصبر عواقب جميلة، عواقب لذيذة، وله عواقب أحلى من العسل. كما قال الفارسيون: صبر اگرچه تلخ است لیکن شیرین میوه دارد. معناه الصبر مر ولكن له ثمر طيب، له ثمر لذيذ، له ثمر أحلى من العسل، له عاقبة محمودة. قال الإمام الشافعي رحمه الله: فعين الرضا عن كل عيب كليلة، ولكن عين السخط تبدي المساوية. معناه أحد إذا كان راضيا منك فعينه تكون كليلة عن كل عيب، لا تنظر ولا ترى أي عيبك، ولكن إذا سخط أحد عليك فعينه ترى كل شيء وكل عيبك، فتبدي المساوية، مساويك أمام كل أحد. قال العقلاء: العقل الكبير يحتاج إلى الاستراحة الكبيرة، يعني الرجل الكبير هو يدبر الأمور العالية فيحتاج إلى الاستراحة الكبيرة أيضا. قال العقلاء: أملك الناس لنفسه أكتمهم لسره، يعني هذا يضرب في مدح كتمان السر. أملك الناس في هذه الدنيا لنفسه أكتمهم لسره، يعني عليك بكتمان سرك، لا تفشي سرك أمام أحد. قال أحد القضاة: لا رأي لحاقن، يعني لا رأي لحابس البول. وكذلك وردت حكاية قصة عن أحد القضاة ذهب في خدمة أحد الملوك، فقال له يوما: ما رأيك في هذه المسألة، ما رأيك في هذه المقدمة المعاملة؟ وهو قال: لا رأي لحاقن. فيرى الملك عقله فجعله قاضيا. قال العارفيون، قال العرفاء: للمعرفة 3 أسس، يعني إذا أنت تعرف على شيء فله 3 مباني. أولا القراءة، أولا تقرأ الشيء، ثم القراءة، ثم القراءة. معناه يعني تقرأ بكثير. لماذا؟ إذا تكرر الكلام تقرر في القلب. قال الصفياء الكرام، قال أهل التصوف والبر والتقوى:
الاستقامة خير من ألف كرامة. إن إذا رأيت رجل له كرامة ولم تكن له استقامة فلا تخدع منه ولا تخف منه ولا تجعل له أي التقدير. لماذا؟ فإن بالكرامة لا يصير الرجل كاملا، إنما الرجل يصير كاملا بالاستقامة. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله تعالى أقل أن يدوم عليه صاحبها. يعني إذا دام الصاحب على عمله فهذا خير من الرجل الذي يعمل بكثير ولكن لا يستقيم ولا يدوم على عمله، يترك أحيانا ويفعل أحيانا. لا، اعمل عملك دائما وإن كان قليلا. أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل، كما جاء في الحديث الشريف. قال العقلاء: الجاهل عدو لنفسه، فكيف يكون صديقا لغيره؟ يعني الرجل إذا كان عدوا لنفسه هو يجهل، جاهل، لا يعرف ماذا يفيد وماذا يضر، فكيف يكون صديقا لغيره؟ فكيف يفيد الغير ويضر نفسه؟ قال العقلاء: خذ ما صفا ودع ما كدر. خذ ما صفا ودع ما كدر، يعني خذ الشيء الذي يكون صاف ويكون بدون أي دنس وبدون أي كدر، ودع ما كدر. كما جاء في الحديث أيضا: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. قال العقلاء: إن الحديد بالحديد يفلح. معناه يقطع الحديد بالحديد، يقطع الشيء بمثله، لا يقطع بدونه ولا بفوقه. قال العقلاء: الحر لا يقنع بالمهانة. يعني الرجل الحر هو لا يقنع بالمهانة والذل، هو يذب الذل والمهانة عن نفسه. قال العقلاء: من أكثر من شيء عرف به. معناه إذا رأيت أحدا هو يكثر عمل شيء فهذا من ظاهر بأنه يكون عارفا به ويكون متجربا في ذلك الشيء وله خبرة. قال العقلاء: من جال نال. يعني من يجول ينال، من جد وجد، من طلب وجد، من دق فتح له الباب، من دق الباب فتح له الباب. قال العقلاء: من احترف اعتلف. معناه من يحترف ومن يكتسب يعتلف، يأكل، يتغذى من احترافه. قال العقلاء: من نام رأى الأحلام. معناه الرجل إذا كان غافلا ينام ويغفل ولا يجتهد فيرى الأحلام فقط، وبالأحلام لا تمشي هذه الدنيا، هذه الدنيا تمشي بالحقائق. قال العقلاء: من ضعف عن كسبه اتكل على زاد غيره. وهذا ظاهر، من اتكل على زاد غيره طال جوعه، صار فقيرا جائعا. قال الإمام الشافعي رحمه الله في الدنيا وأهلها: ومن يذق الدنيا فإني طعمتها وسيق إلينا عذبها وعذابها فلم أرها إلا غرورا باطلا كما لاح على ظهر الفلاة سرابها وما هي إلا جيفة مستحيلة عليها كلاب همهن اجتذابها
فإن تجتنبها كنت سلما لأهلها وإن تجتذبها نازعتك كلابها فطوبى لنفس أولعت قعر دارها مغلقة الأبواب مرخى حجابها. معناها الإمام الشافعي رحمه الله يقول في هذه الأشعار: هذه الدنيا إني طعمتها ومن ذاقها فسيجدها غرورا باطلا. هذه الدنيا وحياتها غرور باطل ليس لها قرار. هذه الدنيا فانية وهذه الدنيا خادعة. إذا أنت قربتها فتظهر لك الفلات، يكون عليه السراب، كما أن السراب إذا رآه أحد من بعيد فيظنه مان، إذا جاءه قريبا فيجده سرابا لا حقيقة له. هذه الدنيا جيفة مستحيلة، وطالب هذه الدنيا كلاب وهمهم الاجتذاب. لا يمكن لك أن تجتذب هذه الدنيا بكثير، تأتي الكلاب تجتذب منك ونازعتك. فلذلك عليك أن تكسب من هذه الدنيا ما تكفيك وما تسد حاجتك. قال الفقهاء الكرام وكذلك العلماء والعقلاء: الغنم بالغرم. يعني أنت إذا تريد أن تغتنم من شيء فعليك أن تغرم أيضا وتصير وتحمل مغرم أيضا، فإن الغنيمة لا تحصل بدون أي مغرمة. قال العقلاء: رب أكلة منعت أكلات. يعني بعض الأحيان إذا أكلت أكلة فمنعتك عن أكلات كثيرة، فلذلك بعض الأشياء لا تأكل أي شيء إذا أنت تظن أنه تفسد معدتك. قال العقلاء: إذا غلى اللحم فالصبر رخيص. يعني أنت إذا رأيت اللحم غاليا فالصبر رخيص، اصبر، وهذا حل له. قال العقلاء: إذا ما لم تستطع شيئا فدعه. دع ذلك الشيء، ليس بضروري أن تحصل عليه. قال العقلاء: عز المرء استغناؤه عن الناس. أنت إذا تريد أن تصير عزيزا فاستغني عن الناس. قال سفيان الثوري رحمه الله: لولا هذه الدنانير لتمندل بنا هؤلاء الملوك. وقال بألفاظ أخرى: لولا الدنيا لتمندل بنا الأثرياء. فلذلك عليك أن تكسب الدنيا والدراهم والدنانير بكثير كي تحفظ من أن تمندل بك الأثرياء والملوك. قال العقلاء: اتقي شر من أحسنت إليه. قال: سبك من بلغك السب. يعني الرجل الذي يبلغك سب أحد فهذا في الحقيقة يسبك. لماذا؟ فإنه نمام، هو ينم. فبالنميمة أنت تمكن أن تغضب وتصب ذلك الرجل فهو يصل كلامك إليه، فبهذا يتنازع رجلان ويجدلان. فهذا لماذا؟ هذا بسبب ذلك الرجل يبلغ سب أحد إليك. فلذلك قال العقلاء: سبك من بلغك السب. يعني الرجل الذي يبلغك سبه في الحقيقة يسبك، فأنت تقول له: لا تبلغ إلي سب أحد فإنك تسبني أنت في الحقيقة. قال العقلاء: الأسواق مواهد الله في أرضه. يعني السوق يكتسب فيه الرجل كسبه، وكذلك يكتسب فيه الحلال، وكذلك سبب
لحصول الرزق. قال العقلاء كل قليلا تعيش كثيرا، يعني اصبر بالقليل فتعيش كثيرا. قال العقلاء ترك الفضول من حزم العقول، معناه الرجل الحازم العاقل يترك الفضول. وجاء في الحديث أيضا من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. قال العقلاء الجنس يميل إلى الجنس. وقال العقلاء من طلب جلب، من طلب وجد، من جد وجد. جاء في الحديث الشريف: لولا رجال خشع وصبيان رضع وبهائم رتع لصببت عليكم العذاب صبا. يعني الرجال الخاشعون المتعبدون العابدون العارفون الصائمون، وكذلك الصبيان الذين يرضعون، وكذلك البهائم العجماء. ولولا كانت هذه الأشياء لصبت على الناس البليات.